إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. أوامر الرحمن في آيات القرآن، برنامج يعده ويقدمه عبد القادر الزنفلي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ضيف هذه الحلقة الأستاذ الدكتور صابر عبد الدايم، عميد كلية اللغة العربية جامعة الأزهر بالزقازيق. يقول الحق تبارك وتعالى في سورة القمر: بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. صدق الله العظيم. أستاذ الدكتور، نبدأ إلقاء الضوء على هذه الآيات المباركات مع بيان ما جاء بها من أوامر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين، وبعد. فإن هذه الآيات الكريمات تصور مشهدا من مشاهد قصة لوط عليه الصلاة والسلام مع قومه الذين أدمنوا ارتكاب الفحشاء. ولوطا إذ قال لقومه: أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. وقوم لوط كما يقول المؤرخون كانوا يسكنون مدينة سدوم، وهي من مناطق الشام القديمة، وقد كان أهلها ذوي أخلاق فاسدة ونوايا سيئة، لا يتعففون عن معصية ولا يتناهون عن منكر فعلوه، وكانوا من أفجر الناس وأقبحهم سيرة، وابتدعوا فاحشة لم يسبقوا إلى اجترامها، وتعاطوا محرما ما كان يدور بخلد أحد اقترافه، كما يقول أصحاب قص القرآن. فكانوا يأتون الذكران من العالمين ويذرون ما خلق الله من النساء وما أحل لهم فلا يقربوهن. ويتكرر الأمر في الآيات الكريمات في قوله: فذوقوا عذابي ونذر مرتين، وتأتي الجملة متماثلة في الصيغة والدلالة: فذوقوا عذابي ونذر، لأن جريمة هؤلاء الكفار بشعة، وقد أصابهم العمى والنكال والهدم والتدمير، وأهلكهم الله بالصيحة وبالزلزال والريح فأصبحوا في ديارهم جاثمين، وأمطر الله عليهم حجارة من سجيل وجعل ديارهم جعل عليها سافلها. وأول خيط في مشهد الجريمة يتجسد في قوله سبحانه: ولقد راودوه عن ضيفه. ومن هم أضياف لوط؟ إنهم الملائكة الذين أتوا أرض سدوم بصورة صبان حسان الوجوه، ومجيئهم لقرية لوط كان لإنزال العذاب بالذين أشاعوا الفحشاء، ويحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا، وهؤلاء لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. وقوله راودوه عن ضيفه يرشد إلى إصرار قوم لوط على ارتكاب الفحشاء، فالمراودة من الرود ومنه الإرادة، وهي قريبة من المطالبة، ولكن المطالبة تستعمل في العين أو الأشياء المادية، كما يقال: طالب زيد عمرا بالدراهم أو الدين. والمراودة لا تستعمل إلا في العمل الذي يقوم الإنسان والفعل الحقيقي. وبلاغة النص القرآني تكمن في اختياره الفعل راود، لأنه في هذا السياق يدل على التحفز والسعي الدؤوب وارتكاب الفحشاء، وكان جزاؤهم أن الله طمس أعينهم. ويروى أن جبريل عليه السلام ضربهم بجناحه فعموا. وقال الضحاك: طمس الله على أبصارهم فلم يروا الرسل أي الملائكة، ونجى الله الملائكة منهم وجاءهم العقاب العاجل، حيث قال سبحانه ساخرا منهم ومتحديا لهم: فذوقوا عذابي ونذر. ولذلك يرد هذا الأمر مرتين ليدل على تنوع العذاب. فالعذاب الذي نزل بهم
من طمس الأعين غير العذاب الذي أهلكوا به، فلذلك حسن التكرير. وتحديد زمن العذاب ونوعيته يحدده قوله سبحانه: ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر، أي دائم عام وقلب قريتهم عليهم، وجعل أعلاها أسفلها، وحتى يستفيد المؤمنون من هذا الدرس وذلك العقاب بشرهم الله بقوله: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا، ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين آمين. هذا وبالله التوفيق. أيها الأخوة المؤمنون، في نهاية هذا اللقاء نشكر باسمكم الأستاذ الدكتور صابر عبد الدايم، عميد كلية اللغة العربية جامعة الأزهر بزقازيق. وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله. نحييكم وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أوامر الرحمن في آيات القرآن، برنامج يعده ويقدمه عبد القادر الزنفلي.